بكم في فيديو جديد اللي الله غادي نهضرو فيه على لو ديغني جور دان كونداني، آخر يوم اللي مسجون. هذه الرواية هي الأخيرة بالنسبة للناس أولى باك، واللي هي من أصعب الروايات اللي قاع التلاميذ كتجيهم صعيبة شوية. المهم، أول حاجة غادي نشرح في هذا الفيديو هي لافيش دو ليكتور اللي كتعطينا على شكل طابلو في الامتحان الجهوي، واللي خاصكم تكونوا حافظينها باركور. أول حاجة هو لوتور، الكاتب هو فيكتور هوغو، واحد الكاتب فرنسي معروف اللي تزاد في 1802 في مدينة بيسانون، ومات في 1885 في باريس. لا دات دو باغوسيون اولا كنسميوها لا دات دو بوبليكاسيون، يعني فوقاش تصدر هاد الغومون. بالنسبة لو ديغني جور دان كونداني تصدر في 1829. نمشيو لو جون اللي هو غومون اتاز، يعني واحد القصة اللي كتعالج واحد الموضوع. وهنا عندنا الموضوع هو الحكم بالإعدام، اللي اون فرونسي هو لا كونداناسيون ا مور، أو لا بين كابيتال، أو لا بين دو مور. عندها ثلاثة ديال لي تيرم. وكنلقاوهم حتى لو شاسيمون فاتال، يعني العقاب القاتل. وبعض الجهويات كيقولوا لكم عطيونا دوطخ اوفراج، يعني واحد الكتب عادين اخرين من غير هذا. ذكرت لكم ثلاثة: لو غوا ساميز، لي ميزيرابل، اي لي شاتيمون. ديال هاد الغومون القصة كتنقسم لثلاثة ديال الأمكنة اللي مر بها المحكوم بالإعدام. أول مكان هو بيساتر من الشابيتر 1 حتى الشابيتر 21. فهاد لي شابيتر كلهم الحاكي كيعاودي على الإقامة ديالو في سجن بيساتر، وكيعبر على الأساس ديالو داخل السجن والمعاناة اليومية ديالو. ثاني مكان هو لا كونسيرجيري، هنا كتفت ما بين الشابيتر 22 و الشابيتر 47. هنا كيعاود لينا على الوقت اللي دوزو في السجن، حيت عاش آخر ساعة ديالو، كيفكر كيفاش غادي يموت والناس اللي غادي يكونوا حاضرين. آخر مكان هو لوتيل دو في، كيهضر عليه في جوج ديال الشابيتر اللي هما الشابيتر 48 و الشابيتر 49. هنا المسجون مشى لابلاص دو كريف اللي فيها غادي يتنفذ عليه الحكم قبل الشعب، واللي غادي يشوفوه كوم ان سبيكتاكل. آخر حاجة في هاد لافيش دو ليكتور هي لو كورون ليتيرير اللي هو لو رياليزم، حيتاش كيعاود لنا الحقيقة اللي كيديروا بزاف الناس. هو فاش كتكون لا كيسيون كيل اي لا تيز ا ديفوندر، كيجاوبوا لا بين دو مور. هاد الجواب غلط، لحقاش فيكتور هوغو il critique ولا il rejette la peine de mort، كينتقدها ماشي كيدافع عليها. فهاد لو كا كيدافع على إلغاء الحكم بالإعدام اللي هي لابوليسيون لا بين دو مور. دونك كاين في هاد الغومون دو تيز، وحدة ا ديفوندر يعني كيدافع عليها هي لابوليسيون دو بين دو مور، ça veut dire إلغاء الحكم بالإعدام، ولا اون تيز ا روجيتي، أطروحة اللي رفضها هي الحكم بالإعدام لا بين دو مور. كتحط بارفوا واحد السؤال كي لو ناراتور من الحاكي، هو لو كونداني ا مور، مي هاد المسجون ما عارفين لا لو نون ديالو ولا حتى شنو هي الجريمة اللي دار باش دخل للسجن، من غير انهم ذاكرين باللي هي كريم دو سون، يعني جريمة فيها الدم. وهادشي كله باش فيكتور هوغو ما بغاش يحدد لينا الهوية ديال لو كونداني. الهدف واحد، هو انه يخلي كاع الناس اللي قراو هاد القصة يحسوا بالمعاناة ديال الناس المحكومين بالإعدام، ويحطوا راسهم في نفس الوضعية، ويكسب الشفقة الناس تجاه هاد المحكومين. On va passer au personnage. عندنا لو بيرسوناج برينسيبال هو لو كونداني ا مور، اللي هو واحد المحكوم بالإعدام اللي كينتظر العفو لا غراس باش ما يموتش، واللي كيعبر على كاع الشعور ديال المعاناة وديال الخوف في الوقت كامل ديال الانتظار ديال نهار التنفيذ. عندنا لي ريبريزونطون دا سوسيتي، ممثلين المجتمع، منهم لي جوج، القضاة، لي ماجسترا، مدير السجن، اللي بالنسبة ليهم تنفيذ الحكم هو واحد الحاجة عادية، اون شوز بانال. عندنا كذلك لو بريتر، هو داك الكاهن اللي كيتلاقى المحكوم قبل الموت ديالو. عندنا لي جيولي، هم الحراس ديال السجن، فيهم ناس طيبين وفيهم ناس ما مزيانينش اللي كيعاملوا السجين بحال شي حيوان. كذلك عندنا ماري، هي البنت ديال الكونداني واللي كيبغيها بزاف. عندنا لافول، ومجموعة ديال الناس اللي باغيين يشاهدوا السبيكتاكل ديال تنفيذ الحكم. عندنا لا فام، زوجة د الكونداني، و لا ميغ ديالو وموصوفينش في النص، ولكن كيحاول يوصف المعاناة ديالهم من بعد الفقدان ديالو.
إلا بغينا نهضرو على لي طون امبلويي، يعني الأزمنة اللي استعملناها في هاد النص، هو أن الكاتب استعمل 3 ديال لي طون. هو لو باسي، وهذا كيستعمل في الوقت اللي كان كيحاول يتفكر ملي كان حر ليبر، يعني قبل ما يتسجن. الزمن الثاني هو لو بريزون، هو الزمن اللي كيستعمل في الوقت اللي كان كيكتب وكيعيش ديك الأحداث داخل السجن، يعني الوقت اللي كان كابتيف مسجون. والزمن الثالث هو لو فيديو، وهنا في الوقت اللي كيحاول يتخيل المصير ديالو قدام المشنقة.